كام يوم كنت بتكلم مع حد من اصدقائي، فبقول له العقارات والفرص والسوق والحاجات اللي زي كده، فقال لي والله انا يعني مش مهتم بموضوع العقارات. فسألت نفسي، هو انت فعلا مش مهتم بموضوع العقارات؟ طيب، يعني تعال نشوف كده حياة الإنسان من يوم ما اتولد لغاية آخر يوم في حياته. هو أنت لما اتولدت فين؟ في مستشفى. المستشفى دي عقارات، عقار طبي. لما عشت مع أسرتك وأنت لسه طفل في البيت، وأنت بتلعب في البيت ومع إخواتك ومع أسرتك وبداية حياتك كنت في البيت. البيت ده عبارة عن عقارات، عقار سكني. لما بعد كده بدأت تكبر شوية تروح المدرسة، أو قبل المدرسة كمان الحضانة. هي المدرسة أو الحضانة، فالاتنين دول عقار، عقار تعليمي. لما كبرت شوية كمان وبعد كده بدأت إن أنت تدخل الجامعة، هي الجامعة دي عقار تعليمي. طب لو أنت كنت رحت جامعة بعيدة عن بيتك، فكنت هتبقى عايز تسكن في شقة جنب الجامعة. الشقة اللي جنب الجامعة دي عقار، عقار سكني. طيب لما كنت بتيجي تخرج مع صحابك مثلا، بتروحوا على سبيل المثال النادي، او مع اسرتك، النادي ده عقار، او مجموعة من المباني اللي هي في الاخر بتكون عقار. الكافيه اللي انت بتقعد مع صحابك تشربوا حاجة، تتكلموا، تهزروا، تضحكوا، او حتى القهوة. الكافيه والقهوة دول عقار، عقار تجاري. اللبس اللي انت بتلبسه ده، اللي انت بتشتريه ده، بتشتريه منين؟ بتشتريه من محلات، المحلات دي عقار تجاري. لما بتيجي لا قدر الله تتعب، بتروح مستشفى او تشتري الدواء من الصيدلية، فسواء المستشفى او الصيدلية دي عقارات. لما بتشتري لبس، المصنع اللي بيصنعه لك ده عقار، عقار صناعي. العقارات حواليك في كل حتة. طب تعالى نكمل شوية. يعني انت لو هتروح بعد كده، ربنا كرمك مثلا ولو انت ما عندكش عربية اشتريت عربية، العربية دي روح تحط فيها بنزين، تفول باللغة الدارجة، يعني تحط بنزين، البنزين ده في محطة بنزين، البنزينة بقى دي عقار. طيب تعالى نكمل كمان شوية. لو العربية دي لا قدر الله عايز تروح تصلحها في مركز صيانة أو في ورشة، فالورشة دي برضو عقار. يعني هقول لك ايه، لو جبت ارض فاضيه تعمل عليها مشروع، فالارض الفاضيه دي عقار. الجراج اللي بتركن فيه عربيتك، لو انت ما بتركنها في الشارع، لو ما بتركنش في الشارع بتركن عربيه في جراج او حتى في حته ارض فاضيه، ده عقار. لو جينا نشوف، انت مثلا خلصت الجامعه وبعد كده ربنا كرمك مثلا وهتشتغل، لو اشتغلت في شركه، الشركه دي في مكتب، فالمكتب ده عباره عن عقار. لو اشتغلت في مزرعه، يا سيدي الاكل اللي انت بتاكله ده جاي من مزرعه، المزرعه دي عقار. الأراضي الزراعية دي عقارات يا جماعة. المكتب اللي أنت اشتغلت فيه في الشركة دي، أو المصلحة الحكومية حتى، دي كلها عقارات يا جماعة. المباني دي كلها عقارات. لو جينا ندخل في حتة إنك ربنا كرمك مثلا وهتتجوز، هتجيب بيت جديد تسكن فيه عشان تتجوز، أو حتى هتأجر بيت تتجوز فيه، فالبيت اللي أنت سواء اشتريته أو أجرته، فده برضو عقار. طب تعالى نكمل بعد كده شوية، هتخرج تصيف أو تروح رحلة، المصيف اللي هو بتاع اللي أنت هتنزل في فندق أو في قرية سياحية، فالفندق والقرية السياحية دول عقار. أنت حتى في الصلاة وأنت رايح تصلي في الجامع أو في الكنيسة، فالجامع أو الكنيسة دول عقار. أه صحيح، عقار غير هادف للربح بس هو عقار. بدليل إن إحنا بنشوف ساعات جوامع أو كنائس بيبقى ملحق بيها كمان مستشفى، فهو في الآخر هو عقار. حتى في النهاية، نهاية حياتنا، لما الواحد بيودع حياته وبيجي يودع أحبابه، بيروح المقابر، المقابر دي عقارات. يعني العقارات في كل خطوة في حياتنا هي موجودة، سواء انت ادركت ده او ما ادركتوش، خدت بالك منه او لا، فهي العقارات موجودة في كل حاجة وكل خطوة في حياتك، وفي عقارات. وفي ناس مستفيدة ماديا من مجرد حياتك العادية خالص دي. يعني انت لما تروح تحلق في صالون حلاقة، فده حد صاحب الصالون او صاحب المحل هو مأجره لحد تاني ومشغل فيه المشروع ده، فانت لما بتروح هنا هو بيستفيد من الايجار او من التمليك بتاعه ده. لو انت رحت مستشفى، ففي مالك المستشفى هو ممكن يكون سواء بيديرها بنفسه او مأجرها لشركة او كده، ادارة منشآت، فده عقار. فالعقارات حوالينا في كل حتة، ممكن تكون انت مش مدرك ده بس هي موجودة، في ناس مستفيدة من ده. فقبل ما تقول انا مش مهتم بالعقار، لا، فكر الاول، هو العقار ده موجود في كل حاجة في حياتك، ممكن تكون انت مش واخد بالك من ده. فقولوا لي في التعليقات
اذا كان ليكم ذكريات مع مباني او مع اي عقارات قابلتكم في حياتكم من اول الطفولة لغاية دلوقتي، قولوا لي في التعليقات ايه اكتر مواقف تعرضتوا لها في حياتكم وقابلتوا فيها احتكاك وتقاطع مع العقارات، سواء كنتوا واخدين بالكم من ده او ما كنتوش واخدين بالكم قبل الفيديو ده. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.